السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسى الاشتراك في قناة يوتيوب رافضي ولعن عمر بن الخطاب، وفعل جرس الإشعارات، ولعن عائشة بنت أبي بكر. حجي مأجور مأجور، من رخصتك على بس اصورك. رحم الله عليك. لا وانت تمشي وانت تمشي مأجور، توصل بالسلامة ان شاء الله. والله والديك حجي. مين طالع حجي؟ غاد من شيخ سعد؟ قواك الله قواك الله قواك والله حجي. لا ان شاء الله ان شاء الله توصل وترجع حجي، ان شاء الله توصل وترجع. ابو علي ما يعوفك ما يعوفك، لا حاشا يعوفك. هذا طريق الشوملي، وجاي من فوق من الشيخ سعد.